السلام عليكم. صافا كلشي بخير الحمد لله. نتمنى تكونوا على خير وبخير. البنات جيت لكم بواحد الوصفه رائعه للكحبه هكا بنادم يزيد في المناعه. المهم دابا عرفتوا هذا الفيروس اللي داير دابا راه الكحبه صعيبه. يعني مجربه هذه الوصفه وعطاتني نتيجه، مجربها انا ومولدة وعطاتني نتيجه وبغيت نشاركها معكم وانتم شاركوها مع الناس اللي قرابين، صحابكم وعائلاتكم. راه عندكم غير الاجر. هادشي اللي كاين. غندوزو ان شاء الله للطريقه وهذا ونقول لكم نيت المكونات والطريقه. عندي الحليب، نتوما البنات راه عندي كاس الحليب غليان غليتو. عندي سكينجبير ها هو راه مطحون على اليد البنات. تمشي عند العطار وتنوقف عليه حتى تيطحنوا ليا مزيان على حقو طريقو منقي مكان. غندير معلقه، هما هاد المعالق الصغيورين هادو نضرب مع عمرش. ها هي معلقه ومعلقه ديال الكركم البنات راه مهم، راه تيطلع المناعه بزاف الحاجات زوين. ها هو انا هاد الفيديو ما غنديروش طويل بزاف. وغندير شويه ديال الابزار، ندير شويه ديال الابزار باش يخرج ليا دوك المكونات اللي فيه. بسم الله. ولكن ما تشربوها البنات حتى تدخلوا تبغيو تنعسوا. لما ما بغيتو تعطيوه اما للوالدين اما ليكم لوليداتكم لاي واحد حتى تدخلوا والعسل البنات الا كانت حره من الاحسن. انا غندير هي معلقه ها هي صافي ونحرك مزيان وشربوه حتى تبغيو تنعسوا. ملي تبغيو تنعسوا عاد تشربوه. ونتمنى يعجبكم. الى عجبكم البنات بارطاجيوه مع الناس، الوليدات هكايا العائله، راه عندكم غير الاجر. يلا مع فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.